كده احنا عرفنا فكرة الكونفوليوشن فور فلترنج اي سيجنال في الدنيا. السيجنال دي ممكن تكون سبيتش سيجنال، ممكن تكون ايمج زي الاكزامبلز اللي شفناها بتاعت التو دايمنشنال، ممكن تبقى اي سيجنال في الدنيا. في سبيشال بروبرتي او يعني حاجه بنبقى محتاجين نعملها لكل السيجنالز دي وخصوصا للايمجز بالذات، هي فكره التمبلت ماتشنج. احنا عايزين نعرف يعني ايه تمبلت اند ده ريليتد ازاي لفكره الفلترز، وازاي نماتش تمبلت لانبوت سيجنال احنا عندنا، والانبوت سيجنال في الحاله دي هتكون هي الايمجز اللي داخله للفلتر ده. فالاكزامبل زي اللي احنا شايفينه هنا هنلاقي فيه سيجنال فيها فاريشنز كتير، ممكن تكون مثلا دي سبيتش سيجنال، وفي سم باترن. الباترن ده بندور عليه هو حصل امتى في السيجنال دي. ممكن يكون مثلا الباترن ده هو بصمة صوت شخص، فبصمة الصوت بتبقى ليها فاريشن، ممكن يكون مختلف شوية بس بتبقى ليها some characteristics احنا عارفينها. فاحنا اكننا بندور في الصوت اللي داخل ده على باترن معينة، كل لما هتحصل هنحاول ان احنا نديتكت حصلت فين في انهي حتة في التايم. فواضح جدا ان الجزء ده حصل في الجزء من 40 ل 70. فاللي احنا عايزينه ان احنا عايزين نطلع اوتبوت، الاوتبوت دوت ماكسيمم هيحصل الماكسيمم دوت لما يحصل ماتشنج ما بين التمبلت وما بين الانبوت سيجنال. زي ما احنا شايفين الاوتبوت هنا ماكسيمم عند 60. ليه ماكسيمم عند 60؟ علشان لو خدنا التمبلت دي وعملنا لها سلايدنج على السيجنال من اول 0 ل 100، فالسلايدنج ده هيبقى ماكسيمم امتى؟ لما نضربه في الانبوت في الفلتر هيبقى ماكسيمم لما ينطبقوا على بعض بالظبط، اللي هو من عند 40 ل 70. طيب لو خدنا حاصل سلايدنج والضرب دوت من 0 ل 100 وعملنا له بلوتنج، هنلاقيه ان هو هيطلع الماكسيمم ده عند رقم 60، اللي هو بالظبط نص السيجنال او نص الباترن اللي احنا بندور عليها في المكان في الانبوت سيجنال. طيب احنا كسبنا هنا ايه؟ كسبنا اكننا بنعمل عمليه سيرش على الباترن دي في الانبوت سيجنال، ولو جينا بصينا على الاوتبوت وشفنا هو ماكسيمم فين، يبقى ده المكان اللي احنا لقينا فيه الباترن دهيت او التمبلت دي في الانبوت سيجنال. ناخد اكزامبل تاني في ال2 دي او في الصور. مثلا لو احنا بندور على الشكل ده او الباترن دي في سين زي ده كده، طبعا ده مجرد illustration، فهناخد الباتش دي ال2 دي باتش دي ونعمل لها سلايدنج على الصوره كلها رو باي رو وكولوم باي كولوم لغايه لما يحصل انه نلاقيها في مكان ما. طيب السلايدنج والسميشن والمالتيبليكيشن ده هو بالظبط عمليه الكونفوليوشن اللي احنا شرحناها از ا فلتر. لو جينا نبص على الاوتبوت فهيطلع لنا الاوتبوت بالمنظر ده. الاوتبوت دوت لما تكون المكان ابيض قوي، ده معناه انه الماتشنج حصل بقيمه كبيره، ولما يكون اسود معناه انه الماتشنج ما حصلش او قيمه المالتيبليكيشن والاديشن كانت قليله. دي بنسميها الكورليشن ماب. الكورليشن ماب دي لو بصينا على او عملنا اوبريشن ماكس على كل الكورليشن ماب دي بحيث ان احنا نلاقي فين البوينت اللي كانت ليها ماكسيمم انتنسيتي، ده المكان اللي لقينا فيه التمبلت اللي احنا بندور عليه. ممكن الابلكيشن واضح لحاجه زي كده لو احنا بندور على فيس مثلا في صوره فيها اكتر من فيس، واحنا بندور على فيس بتاع شخص معين، فهنقعد نسلايد الفيس ده على كل الصوره، واللي الحته اللي تجيب لنا ماكسيمم ده معناه انه لقينا الحاجه اللي احنا بندور عليها. اجين الاوبريشن دي هي از ا convolution operation.